وين يسكن؟ ايه ولاية بوبرداس. ايه رقم رقم 2 باش تفوتيو عليه على رقم 66 صفر وسكنش تاع واسمو رمضان. ايه هيا ألفين فرق بطاطا، 2000 فرق، 2000 فرق. وشنو؟ ما كاش البطاطا في السوق؟ أو 10,000 بطاطا، 10,000 10,000. قال لك طاح الطوماطيش بصح طلع الفلفل. قال لك رمضان يا ابن عمي تولي كلمة بول كي واحد كيوعد يلحق رمضان نورمالمون نفرحوا حتى ولاو يزعفوا. حشيش شربة بلاشان، لحم كاين، لحم رخيص بصح تاع الحمار. واللي ما عندوش بيه من يشري اللحم يفوت رمضان بجامبو. انا عطاو لي قفة رمضان، عطاو لي رطل تاع السكر، انا عندي السكر زادوا لي السكر. الميزان سرقة في الميزان، الميزان راهو مهرود، الزلابية يابسة كي القرمود، والقلب اللوز معمرة بالدود. رحت نشري اللحم تاع العود، عطاولي تاع القنفود، والحليب راهو مفقود. الحليب ولا ينباع شوط كوكايين مو الحانوت. عليه اروح شو نعطيك الشكارة تاع الحليب هذه بالك فين تقول؟ بالك يشوفك الجيران ولا هكذا هاك افتح القوف افتح بالك يشوفك جعفر. والله غير عطيتها لك يعني كي راك موافق تقضي عليا فهمتني؟ راك دي معاها المقارون انا بيريمي كاين بيريمي تكون انا شريت شكاره حليب بصح سرقوها هذه. الناس جامي يسرقوا غير في رمضان. سلام هذا وين سرقت فيها بليونه تاع الزيت بعتها بابي. راح انت بليونه تاع الزيت تاعك واش بيك؟ انا ديت فيها زوج ربطات تاع السرق واش بيك؟ في رمضان يا ابن عمي تحير حتى هربت. انا هربت من الغاشي دخلت داخل لي روكار تلاقيت مع الشيطان. قلت هو الشيطان قلت له راه يصرى المنكر في المرشي سرقه تاع الميزان. قال لي شوف انا راني مربوط وراكم تحصلوها فيا. ها روح خطيني هنايا ولحقتوني روحوا وفي رمضان النساء ما يديروش الماكياج تولي تبان شغل حبه تاع القارص. تولي دايره شغل طراح الحال. ولي جان لي صومو شغل تميت هكذا. انا ما نسمعش الموسيقى في رمضان اسمع غير الاذان. حمزه واش راكي صافا حمزه؟ شحال الساعه حمزه؟ زوج انت ما تفرحش ساعتك ما تفرح. روح لوحه روح بعد خرج له شبيك لبيك. قالوا شبيك لبيك كلشي بين يديك. قالوا باليزه تاع دراهم ولا صندوق تاع ذهب. قالوا لا استعار زوج رجع هذه برك 8 يرحم والدي. ومن بعد كي يروح يقضي راه 2 كيلو بطاطا راه 20 بليون زيت 50 خبزه. من بعد كي يروح ياكل بسم الله الحمد لله. الله بوبال. وكاين اللي ياكلوا يشبعوه يضحكوا في الليل يضحكوا. انا حسبت راه يتفرج لي سكاش كان يتفرج احوال جويه. من بعد عيط الو تلفزيون الجزائريه انا ما راكوش ديرونا في الفيلم تاع سكاكن. روح للمارشي تلقى الفيلم تاع سكاكن اون ديريكت. فهمت؟ ورقاد يظل راقد هكذا من الفجر للمغرب. وبعدين وضع الاذان لا صار
ولا الوطن يا الله. وملاطش يعود ينوم غير الشلالات الويدان. تنوضوني هنا مثلي الحمار ولا واه. من بعد الدخان مور الفطور خطره واحد راح يحبس الدخان. ما تكيفش اليوم، ما تكيفش صح فطورك، صح فطورك قلتها لي فوق قلبك، قلتها لي فوق قلبك. انا قرو قلت لك. وكاين يلعبوا الدومين يبداو يفتوا. قال لك يجوز تشرب الماء. قال لك يجوز على بالك بلي مور العصر تغرب الشمس. يجوز تاكل، يجوز. قال لك تروح المارشي دير دوره مسافر لازم تاكل. يجوز تتكيف والدبزه في رمضان. وش بيك ابو علام؟ الزلابيه تاعك خير من تاعي. الزلابيه تاع البطوط ما ياكلوهاش. الزلابيه تاعي الفيران ما ياكلوهاش. ويجي النمام هذا على بالك واش معناتها الفيران ما ياكلوهاش؟ تسمى انت فار. انا فار انايا. شوف وجا كريمو هذاك يحدهم العاقل هذا. يا ودي نعلو الشيطان ورمضان. كريمو ما تدخلش روحك. ابو علام هذا يضربني. ما تدخلش كريمو، ما تدخلش روحك. دوف كريمو ما تدخلش روحك. كريمو دوف يا ابو علام يا دوف خاص قهوه ابو علام. دوف كريمو لا تدخل روحك. صاير تدخل روحك. تراني قاعد صايم كنت هايل. ضربني واحد بدبزه لوجه المخ يتخلخل. ليستوما كان تشطح. قلبي دي بلاصه. قلت له علاه راك تضربني؟ قال لي هذيك صار معاه. قال لي وعلاه؟ قال لي غير رمضان. زاد عاود لي بوحده لهنا. شت قطب الجنوب بين عينيا. وكاين الفشوش ثاني في رمضان. الفشوش هي راهي ثلاثة يا محاينك، ثلاثة. مازال 6 سوايع. العطاش راهي ثلاثة. هي كيفاش راني نشوفها. واش بيك تخزر فيا بلا فاسود بارلي هذيك؟ واش بيك؟ واش بيك؟ على بالك بلي نشوف كارو. فهمت؟ نشوف شكون الشمعة. واش بيك؟ تني الفونة كاع. واش بيك؟ واش بيك؟ توكلونا رمضان ولا كيفاه؟ راك تاخذ داعية. اروح تفطر معايا. انا دير الاذان روك علاه. انا دير الاذان روك علاه. اروح على جمل ارواح. ايه اساتذه صحيح يا جمال. يعطيك الصحة. طلع 10. L'important c'est le public attaque 10. Donc انا واش نعطيك سي با. بابا يهضر مليح. قديم. واش حبيت نقول لك كيفاش سوجي تاع رمضان معروف. لي زيستوار تاع لي ليغوم توت سي زيستوار لا معروفين. دونك البروبليم يبقى قضيه انتربريتاسيون. هذه وحده. وزوجه واش انا حبيت نقول لك باسكو عندك هذوك القدرات تاع بارتير دو لا رياليتي، partir d'un fait réel et comment, artistiquement parlant, rendre le personnage un peu plus irréel. Mais c'est irréel, c'est-à-dire absurde. Et c'est ça l'art en fin de compte. L'art, ce n'est pas de raconter le vécu tel qu'on le voit, mais à partir de ce vécu, comment on le transforme. Comment on le... Par exemple, il y a des possibilités. Quand il y a 2 ou 3 petites possibilités اللي tu nous as proposé qui sont très très bien. حكايه القادوس باش يروح للشيطان يقول له انني مربوط، علاش دائما نديروها عليا؟ صح. راه مربوط في رمضان هو. ايه لا هذه سي اون بال. هذه شكون فدير انا هذيك سي ليماج بلو بيل كو البطاطا 4 دورو طلعت 10 دورو. دي زيستوار كوني ريكونو يبقاو اون كاستيون دانتربريتاسيون سي تو. مي عندك 3 ولا 4 بوتيت ايدي هنايا اللي qui font ce que je te dis. Parce que l'humour, en fin de compte, c'est vrai qu'on est fin observateur, parce que qui fait la réalité, les gens devant nous, mais à partir de là, comme matière première, nous la transformons artistiquement parlant. Alors ça dépend, par l'humour, par la tragédie, par tout le monde comme l'effet comme c'est l'humour, comment transformer ça. C'est-à-dire l'effet artistique à partir du réel, comment on le transforme. Tu as proposé ça les semaines les jazzou.
Oui, tu avais avec le monde un peu surréaliste. Voilà ce que je voulais te dire. Ceci dit, tu l'as sauvé un peu par l'interprétation, un tout petit peu par là. toujours, hein. Mais ça reste du déjà entendu. C'est-à-dire, en gros, hein, quand même quelques petites idées, mais en gros, ça reste du déjà entendu. 7 sur 10. C'est bien dans la mesure où خير من السمانة اللي فاتت. Articulation مليحة. Une bonne interprétation de certains sujets. كما قال الأستاذ تاع اللي دخلت في ليغو وشفته مربوط. C'est extraordinaire, c'est bien. Tu as joué les deux personnages. Il y a de bons passages, de très très bons passages. C'est mieux que tout à l'heure, de la part dans la semaine passée. عندك une articulation qui est vraiment audible ومفهومة و superbe. عندك aussi un regard moqueur. عندك واحد النظرة هكا شغل ساخرة ساخرة كما يقول. هذا رايي معليش بات الراي للجمهور. عندك واحد لو روكار هكا موكور سي بيان راك حط روحك فريمون الاز سور سان سا جو تو فيليسيت بور سا سي بيان انا جو مانتيان لو سات على الاستاذ 8 صحيت الجبل السنه الجايه ان شاء الله انهبي. بون كنا في برج منايل عند جمال زيرق نروحوا لفريد زموره من